من القواعد الأساسية في حفظ القرآن والمهمة جدا واللي تعينك، ركز واكتب معاي بهذا الكلام. إذا بدأت الآن تحفظ القرآن قسم حفظك على مقاطع. شلون؟ واربط هذه المقاطع مع بعض. احنا قلنا عن سورة النازعات. سورة النازعات قسمناها 3 أقسام، من والنازعات غرقا، ثم قلنا هل أتاك حديث موسى، ثم بدأنا فإذا جاءت الطامة وختمنا السورة. 3 أقسام. إذا حفظت مع الشيخ الجزء الأول اللي هو من والنازعات غرقا إلى هل أتاك حديث موسى، ثاني يوم بدأت هل أتاك حديث موسى إلى متاعا لكم ولأنعامكم. لا تبدأ اليوم الثاني تسمع للشيخ من هل أتاك حديث موسى، لا، ابدأ من أول النازعات. تقول لي دائما كذي، أقول لك دائما كذي، وخاصة في بدايتك. ابدأ دائما بربط الجديد مع القديم اللي قبله، واستمر على ذلك. الربط، هذا الربط شو يساعدك فيه؟ يساعدك انك انت تكون باستمرارية مع القرآن، مع القديم والجديد، وما تنسى أبدا بإذن الله، ما تنسى حفظك. وهذه قاعدة مهمة. لأن ليش أنا أقول لك هالكلام؟ كثير من الناس يشتكون، يقول شيخ فهد أنا الآن قاعد أحفظ اليوم صفحة واستمر صفحة ثانية وثالثة وأنسى هذاك، أتركه. بهذه الطريقة اللي أنا قاعد أقول لك إياها تجعلك دائم مع القرآن وما تنتكس وما تفتر بإذن الله. ركز بهذه الطريقة واعمل بهذه الطريقة، تجد نفسك بإذن الله مع القرآن إلى أن تنتهي، لا تنسى شيء بإذن الله تعالى. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ما شاء الله الشيخ أحمد محمد رضا عبد الفتاح الآن بجانبي يحفظ القرآن الكريم كاملا وهو كفيف حفظه الله. ولكن القصة مع الشيخ أحمد الحبيب. كيف حالك يا شيخ أحمد؟ الحمد لله بخير. طيب إن شاء الله بخير الحمد لله. ربي يحفظك إن شاء الله. حدثنا عن قصتك مع حفظ القرآن الكريم يا شيخ أحمد. أنا بدأت حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وأنا عندي 3 سنوات فقط. نعم. وشجعني والدي ويعني ذهب بي إلى الكتاب ما شاء الله. وتتلمذت على يد الشيخ محمد عبد الغني في قريتنا. ثم يعني أنهيت حفظ القرآن الكريم وأنا في الصف الخامس الابتدائي. ما شاء الله. الحمد لله. وأخذت القراءات وأخذت إجازة بالقراءات وإجازة حفص على يد فضيلة الشيخ عبد الرحمن بدر. ما شاء الله. شيخ أحمد كيف حفظت؟ يعني الآن عمرك 3 سنوات، 3 سنوات صغير. نعم. وأنت يعني بدأت حفظ القرآن. نعم. نعم بدأت حفظ القرآن عمرك 3 سنوات. نعم. كيف كانت طريقة الحفظ؟ يعني وأنت يعني شيخ أحمد حفظك الله كفيفا. نعم. كيف بدأت بالحفظ؟ يعني كان يقول يعني الشيخ يعني يسمعني الآية. نعم. وأنا أكررها خلفه. ما شاء الله تبارك الرحمن. 5 ابتدائي يعني عمرك تقريبا 9 سنوات. نعم الحمد لله. حفظت القرآن الكريم كاملا. الحمد لله. ماذا تتمنى يعني أن تصل بعد حفظ كتاب الله؟ ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ يعني ما هي أمنيتك؟ يعني وأنا الآن طالب بكلية أصول الدين جامعة الأزهر. نعم. يعني أتمنى أن أكون يعني بعون الله سبحانه وتعالى معيدا بكلية أصول الدين بقسم التفسير عندنا إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. تحب التفسير، تحب نعم. هذا العلم. نعم إن شاء الله. طيب جاهز للاختبار شيخ أحمد؟ إن شاء الله. لأن المشاهدون يريدون أن يعني يسمعوا هذا الصوت الرائع، وبنفس الوقت يريدون أن يعرفوا إتقان الشيخ أحمد في القرآن. إن شاء الله. جاهز؟ إن شاء الله، ما توفيق إلا بالله. الله يبارك فيك. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء
وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا أول سؤال في البقرة. ما شاء الله شيخ أحمد تجاوز هذا الاختبار. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. الله يبارك فيك يا شيخ أحمد. القراءة جميلة ورائعة وإحساسك رائع وأنت تقرأ، ولكن رأيتك خاشعا بهذه الآيات، لماذا؟ لأنها يعني تذكر بمواقف الآخرة. نعم. وتذكر أن يعني الدنيا مهما طالت، والله لو علم الناس، والله لو تذكروا وفكروا في هذا الموقف يعني لتركوا كل زينة الدنيا وكل متع الدنيا. الله صدقت شيخ أحمد، بارك الله فيك. لكن الله يجعلنا وإياك ومن يشاهدنا من السعداء في الجنة وندخل الجنة برحمة الله سبحانه وتعالى. في سنة 670 ميلادية دخل الدين الإسلامي إلى المغرب على يد عقبة بن نافع، وإلى هذه السنة استمر هذا الدين الإسلامي قائما في هذه الدولة، دولة المغرب. قرأت كثيرا عن التجربة القرآنية في هذه الدولة، وجدت أن هذه التجربة تجربة جميلة ورائعة ومميزة، لذلك أتيت إلى هذا المكان كي نطلع على هذه التجربة وتطلعون أنتم معنا على هذه التجربة القرآنية. ما هي الطريقة؟ سترون معنا بإذن الله تعالى. ضمن جولتنا في عاصمة المغرب الرباط كانت لنا زيارة لحلقات مسجد الحاج محمود الريفي. تعلمنا مع شيخ الحلقة الشيخ حسن القاسمي طريقة حفظ القرآن التي يتبعونها. كل المشاهدون أكيد معي رأوا هذه الألواح بنفس السؤال الذي أريد أن أسأله. ما هي هذه الطريقة، طريقة حفظ الألواح، وأنت شيخ هذه الحلقة؟ نعم، كما تعرفون أن المغرب له ميزة وخاصية في قضية تحفيظ القرآن الكريم بالنسبة في الألواح، وهذه طريقة جيدة ويكون الحفظ فيها متينا وقويا. عندما طريقة الكتابة ثم الإملاء ثم الحفظ ثانيا ويقرأ مع الشيخ كما رأيتم يعني آنفا، يعني هذه كلها وسائل تساعد الطالب على حفظ القرآن الكريم. شيخنا يعني يأتي هو بالحفظ الجديد عندما يريد حفظ يكتبه في البيت ولا يكتبه أمامك؟ لا، يكتبه أمام الشيخ. نعم. يملي عليه الشيخ. نعم، ويكتبه هو. نعم. إذن هنا هذه طريقة للحفظ. يعني إخواننا اللي يتابعونا يشوفون هذه الطريقة في الحفظ ليست طريقة سهلة، هي طريقة بدايتها كيف يكتب، عندما يكتب على الألواح ثم يأتي إلى الشيخ ثم يسمع منه يتلقن منه القراءة ثم يكتب هذه القراءة فيحفظها ثم يقرأها. طريقة شاقة، ولكن من أجل إيش؟ من أجل حفظ كتاب الله
سبحانه وتعالى. أنا بصراحة أتمنى يعني أمام أخواننا اللي يتابعونا أن نرى طريقة كتابة، إذا تستطيع أن ترينا مثلا تشرح لنا بطريقة كيف يكتبون وكيف طريقة الكتابة إذا استطعت شيخنا. كما ترون أن الطالب الآن أمامي قبل أن يصبح اللوح هكذا في بداية يكون مكتوبا كما ترون ويحفظه الطالب، ثم يذهب إلى مكان مخصص ويمحو به. إذا أراد هو يكتب المقرر الذي عليه، المقرر وهو مقرر غالبا ما يكون ثمن حزب في اليوم. استطيع ان اقول ان يكون صفحه ونصف، يعني هو الثمن نصف الربع عندنا في المصحف. هو نصف الربع تقريبا، مثل ما قال الشيخ الثمن هو صفحه الى صفحه ونصف من القران. نعم، هذا هو المقرر اليومي بالنسبه لكل طالب. اذا اراد ان يمحو يذهب الى مكان مقرر ويمحو. نعم. نستعمل فيه الصلصال. نعم. الصلصال ويمحو بيده. في هذه الفتره بين ان يمحو الطالب اللوح ثم يجفف لوحه إلى أن يصبح ناضجا كما ترون، يراجع المحفوظ الذي يعني استظهره سابقا. نسميه نحن في المغرب بالحزب الجديد. نعم. تسمى الحزب الجديد، تراجع الحزب الجديد. نعم. حينها بين هذه الفترة تستغرق حوالي 10 دقائق. نعم. يكون اللوح أصبح يعني مهيئ للكتابة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ثم يأتي الطالب كما ترون. نعم. يكتب البسملة. نعم. ثم يجلس أمام الشيخ. نعم. ثم الشيخ يملي عليه. نعم. وهو يكتب. نرى، نستطيع أن نرى. إذا كما ترون ندير هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. شيخنا، إذا تعلم الطالب الكتابة مثل ما نرى الآن، يعني بعد ما يتعلم الكتابة والقراءة كم يأخذ وقتا حتى يختم القرآن الكريم كاملا؟ هنا حسب طاقة الطالب. ربما إن العقول تتفاوت والذكاء أيضا يكون متفاوتا في الخلق. فأقلهم ذكاء يستغرق سنتين. نعم. سنتين هكذا. هذا أقلهم ذكاء. ذكاء. فبعد كتابة الطالب للقرآن على اللوح يذهب ليحفظه عن ظهر قلب ثم يسمعه للشيخ. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون. ثم يصحح له الشيخ كتابته حسب الرسم العثماني ويصوب له إن أخطأ. يؤمنون بالغيب، الغيض غير هكذا ويقيمون الصلاة فوق الواو، لمن قال بين فوق الواو 8 في القرآن: الصلاة والزكاة والحياة والمناة والربا، الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. هذا إظهار هنا ميم ساكنة بعدها ياء. أحبابنا وإخواننا، شفتوا هذه الطريقة؟ كل دولة لها طريقة، كل حلقة لها طريقة. حفظ القرآن مختلف من دولة إلى أخرى، ولكن النتيجة واحدة، هي حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى والوصول والغاية إلى رضا الرحمن حتى نرتقي في الجنة بهذه الكلمات. طريقة رائعة من طرق حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، صراحة استمتعنا بها. جميل جدا وأنت تحفظ القرآن أن تستشعر دائما وأنت تحفظ القرآن أنك تطبق سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. كانت حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلها قرآن، في دعوته للناس، نصحه، جلسته مع أصحابه. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانت مع القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول في بداية سورة إبراهيم: ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. كتاب أنزلناه إليك يا محمد عليه الصلاة والسلام لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
النبي عليه الصلاة والسلام كانت حياته القرآن. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا حافظ القرآن استشعر هذا الكلام، أوصاك وصية، أوصانا وصية لحب لنا، قال تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا من بعد أبدا، كتاب الله وسنتي. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال اقرأوا القرآن، حرص على القرآن. شوف هذا الفضل اللي النبي صلى الله عليه وآله وسلم قاعد يعطيك إياه. هذا الصحابي الجليل الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله أوصني، فقال عليك بتقوى الله. قال يا رسول الله عظني، انصحني زيادة. فقال عليك بتلاوة القرآن، فإنه نور لك في الأرض وذخر لك في السماء. إلى الآن لم تبدأ بحفظ القرآن الكريم. في رحلة تطوي الدروب